اذا السلام عليكم. في هذا النص الثاني غادي نشوفوا عاوتاني واحد النص الثاني، وغادي نشوفوا كيفاش نجاوبوا على الاسئله ديال النص. كما ديما غادي نحاولوا نركزوا شي شويه على الاسئله ديال النص، يعني على 6 نقاط هما الاولى. من بعد كما غادي نشوفوا غادي نشوفوا عاوتاني شنو هما الاسئله الساهلين اللي يمكن لي نجاوب عليهم في الجرامير او لا في الليكسيك. خلاص الانشاء خصك تكون كتفهم شويه خص يكون عندك واحد النيفو شويه ديال الفرونسي باش تقدر دير واحد ليكسبرسيون اكريت. ما كاين واحد التيب ديال الانشاءات اللي يمكن لي نجاوب عليهم، حتى هو عندهم واحد لا ميثود ديالهم او واحد الشكل ديالهم كيتحطوا، خصني نعرفهم. مي دابا كما قلت لكم الهدف ديالي هو انكم تجاوبوا على الاقل على 6 ديال الاسئله ولا 6 نقاط ديال الليكتور كيكون فيها واحد على الاقل واحد 3 نقاط ولا 4 نقاط كيكونوا باينين. 2 نقاط يقدروا يكونوا شويه صعيبين على الدراري اللي ما عندهمش بزاف مع الفرنسي، مي على الاقل خصك تجيب 2 نقاط في الليكتور. نشوفوا عاوتاني غادي نديرو نجيب واحد 3 نقاط في الاخر في الجرامير و اكسيتيرا اوكي والكونجيغيزون. اوكي غادي نبداو بهذا التكست هذا. كما قلت لكم غادي نحاولوا نقراو لي كيسيون. كنبدا بلي كيسيون ديال الاخر، عاد كندوز للتكست باش ما نضيعش الوقت. قال لي هنايا كومبليتي لو تابلو سويفون. كما قلت لكم هذا لو تابلو ديما كيكون هو السطر التالي ديال الاخر، هذا انا عرفتو غنخليه حتى لعاد نعمرو. Où le narrateur a-t-il rencontré son ami. شنو قلت لكم او؟ كما قلت لكم كتجي الورقه ديال الصفحه ديالك كتكتب او. شنو قلت لكم او؟ هذا الشيء اللي كتكتب التفسير او. لا ريبونس ديالها شنو كتكون؟ عباره عن ليو. شنو معنى ليو؟ ليو يعني يقدر يكون كافي، تقدر تكون مدينه كاع، او لا بلاد بيي، او لا حي كارتيي. هادو كاملين عباره عن مكان. مكان. هادشي كنحاول نكتبو في التفسير ديالي باش ما نتلفش. نشوف عاوتاني اي حاجه استفدتها غادي نحاول نكتبها في التفسير. يعني كما قلت لكم في الاول كتشري التفسير غتخصو غير بالنسبه للفرنسي، غير ديال الفرنسي. قال لي هنا ديت سي لي انفورماسيون سويفون. لي زافيرماسيون يعني هاد الجمل هادو واش صحاحين ولا غالطين. بيان سور خصني نقرا التكست باش نعرف هاد الجمل. قال لي هاد لي دو زامي سون دون لو ميم ليسي. واش كيقراو في نفس الليسي اولا كاينين في نفس الليسي. لو ميم يعني نفس الليسي. لو ناراتور هو اللي كيعاود هاد القصه كامله، هو طاهر بن جلون. واش لو ناراتور ان نون دو بلوس كو سون امي. واش عنده عام يعني كبر منه بعام. ان نون دو بلوس يعني عنده واحد العام زايد على صاحبه. لي دو زامي سيكريف دي ليتر. واش هاد جوج ديال الصحاب اللي يهضر عليهم تكست واش كيكتبوا بيناتهم رسائل ولا كيهضروا في التليفون ولا كيهضروا ما نعرف. هنا قال لي واش كيكتبوا رسائل. من بعد نقول واش فري ولا فو. لو ناراتور ا مونتي ا سون امي. واش لو ناراتور يعني اللي كيعاود هاد التكست واش كذب على صاحبه. مونتي غتكتبوا هنا عاوتاني كما قلت لكم هنايا لو فيرب لي مو. كما قلت لكم لو فيرب تحطوه مثلا تجي لتحتها تكتب لي مو. شنو قلنا؟ مونتي جايه من لو فيرب مونتير هي كذب، كذبه، شي واحد كذب عليك. ولو نون الا بغيت نخرج منها الاسم هي هما لي مونسونج. الكذوب هما لي مونسونج. اوكي لي مونسونج. كذب هي الفعل، الكذب هي لي مونسونج. كتلاحظوا بان الفعل والاسم هنا ما عندهم بيناتهم حتى شي علاقه، يعني خص تكون حافظه. يعني ما يمكنلكش تخرج مونتير تخرج منها مونسونج هكا ساهله. رجع التكست. قال لي هنا دور لي ديرني باراغ. هذا سهل عليا. قال لي في الباراغراف التالي. لي باراغراف كي كندير نعرفهم هما كيبداو بهذا ليسباس. الباراغراف الاولى، الباراغراف الثانيه، الباراغراف الثالثه، الباراغراف الرابعه. هذه راه كامله باراغراف. كيقول لي هنايا لو ناراتور كتب قال لك جو ناريفي بلو ا سوبورتي مون مونسونج. كي سونتيمون ايبروفتيل. لو سونتيمون هو الاحساس. مثلا نجي نكتب هنايا شنو الكلمات اللي تعلمت جداز. مثلا سونتيمون. لي سونتيمون قلت لكم هو الاحساس ديالك. فاش كنقول لك كلي طون سونتيمون يعني شنو هو الاحساس ديالك. بيان سور فاش الجواب شنو غادي يكون؟ سواء غادي تكون فرحان، سواء غادي تكون حزين، سواء غادي تكون مفاجأة كيما سوربري ولا لا سوربريز اكسيتيرا اكسيتيرا. لو ناراتور افوي لا فيريتي ا سون امي. هنا كيما قلت لكم ديما السؤال التالي كيكون خصك انت تعرف يعني في كيكون جيستيفي فوت ريبونس يعني على اللي جاوب. يعني خصك انت تكتب جمله ديالك، يعني ما كايناش في النص. اوكي انا نرجع دابا للتكست ديالي ونحاول نقرا بشويه عليا. قال لك هنايا مون بروميي امي افي ان ان دو بلوس كو موا. قال لك الصديق الاول ديالي مالو عنده عام زايد عليا. ان يعني هو اللي كبر منه بعام. هنا كيبان لك بان 3 ا
les deux amis 3b le narrateur a un an de plus donc هذه راها faux. علاش faux حيت كما قلت لكم لامي ديالو اللي زيد عليه بعام ماشي لو ناراتور اللي زيد على لامي ديالو بعام. خصكم تفهموها. مثلا انا في عمري 11 صاحبو في عمره 12 يعني لو ناراتور الا كانت في عمره مثلا 10 سنين صاحبو في عمره 11 يعني زايد عليه بعام ماشي العكس. يعني الا كان صاحبو في عمره 11 عام لو ناراتور شحال يكون في عمره تكون في عمره 10 سنين يعني لامي ديالو اللي زايد عليه بعام هو اللي كبر منه بعام. هنا شنو كيقول لك لو ناراتور ا ان اون دو بليس كو سون امي. هنا قال لك هنا لو ناراتور عنده هو اللي كبر من صاحبو بعام لا. دونك كما كنلاحظ هنايا في النص اول جمله في النص كيقول لي بانه لامي ديالو اللي كبر منه بعام يعني العكس ديال هذه الكلمه هذه يعني هذه غتكون فو. نو نيتيون با او ميم ليسي. دونك هنايا كتلاحظ بان نورمالمون خصو يبدا ليا بهذه الجمله هي الاولى باش نمشي مع النص نيشان مي هنا باغي يدوخني شويه. قال لك نو نيتيون با او ميم ليسي يعني حنايا ما كاينينش في نفس الليسي. نو نيتيون با نو با هذه نو با كتعني النفي يعني حنايا ماشي في نفس الليسي ما كنتميوش لنفس الليسي. وهنا شنو كاتب لي لي دو زامي سون دون لو ميم ليسي الاصدقاء بجوج مالهم في نفس الكليه في نفس الثانويه. دونك شنو غادي تكون لا ريبونس غتكون فو. علاش حيت هنا كاتب لي نو با ما تنساش انا عندك نو با يعني اون ني با دو لو ميم ليسي يعني حنايا ما كنتميوش لنفس الليسي. يعني انت مثلا كتقرا هنايا في ابن بطوطه الاخر كيقرا ابن خلدون اوكي يعني ماشي نفس الليسي. دونك هنا مثلا ماشي غير تشوف هنا لي دو زامي سون دو لو ميم ليسي وتبان لك هنايا ميم ليسي وجيت تكتب له هنايا فري لا. هنا راه كاين واحد نو با يعني حنايا ما كنتميوش لنفس الليسي. نو با كتعني النفي اوكي عقلوا عليها. دونك هادي فو. نو نوزيتيون رونكونطري اون ايتي تلاقينا فين في الصيف. اول حاجه الصيف واش مكان ولا حيت انا عندي واحد السؤال كيقول لي او لو ناراتور اتي رونكونطري سون فين تلاقاو واش نكتب له اون ايتي ولا افران حيت انا قال لي نو زيتيون رونكونطري يعني تلاقينا. دونك غتكتبها هنايا رونكونطري مثلا رونكونطري مثلا سو رونكونطري يعني التقينا مثلا التقى احسن التقى كنقولوا تلاقينا مثلا في فاس اون سي رونكونطري ا فاس مثلا اوكي. دونك رونكونطري هي تلاقى. دونك هادو كما قلت لكم هادو من بين الكلمات اللي خصكم نعرفوهم ساهلين اوكي. افران قال لك هنا تلاقاو اون ايتي تلاقاو في الصيف افران. دونك ليتي هي كون كان هنا حط ليا كون اي سون رونكونطري يعني فوقاش كون اي سون رونكونطري شنو غادي نجاوبو اون ايتي تلاقينا في الصيف حيت الصيف راه عباره عن زمان اوكي. ولكن افران عباره عن مكان. دونك نجيو هنايا نكتب سواء تكتب له الجمله كامله لو ناراتور ا رونكونطري سون امي افران او تكتب له غير افران اوكي. دونك هادي راه باينه فين تلاقاو في افران راه باينه افران عباره عن مكان. او ما طونط افي ان ريزيدونس سكوندير يعني فين عنده عمتو عندها واحد ريزيدونس يعني عندها واحد الدار اللي كتجي لها مثلا غير في الصيف كنسميها ريزيدونس سكوندير يعني غير واحد لا ريزيدونس هي واحد الدار تقدر تكون دار تقدر تكون فيلا تقدر تكون واحد الاقامه اللي هي ثانويه سكوندير يعني ثانويه يعني كتجي لها غير في الصيف مثلا ولا في العطل. elle avait les cheveux blancs يعني كيهضر على صاحبو elle avait les cheveux blancs عنده شعر زهر ils étaient minces يعني ضعيف et élégant يعني كيلبس مزيان ولا مهذب كما كنقولوا. si je me souviens aujourd'hui de cette amitié يعني الا كنت كنتفكر دونك سوفيان جايه من لو فيرب سو سوفونير نكتبها هنايا سو سوفونير. دونك كما كتلاحظوا انا خصني ضروري نرد الفعل اللي ردو الاصل ديالو اللي هو الانفينيتيف. سو سوفونير يعني تذكر اولا كنقول لي سوفونير يعني التذاكر تذكارات تذكر اوكي. ce qu'il fait construit sur un mensonge. قال لك علاش تفكرت تذكرت هذا الصديق ديالي اولا هاد الصحبه لاميتي هي الصحبه علاش حيت تبنات il fut construite sur un mensonge يعني تبنات على واحد الكذبه. غنشوفوا شنو هي هاد الكذبه. quand je lui ai demandé en quelle classe elle était فسولتو على اين قسم كيقرا جاوبني il m'a répondu en deuxième année جاوبني بانه كيقرا في دوزيام اني في السنه الثانيه. et moi وانا sans réfléchir بلا ما نفكر je lui ai dit moi aussi قلت له سي انا كنقرا في دوزيام اني alors que je venais d'entrer en première année au lycée. alors que هو يعني هنا alors que خصني نسطر عليها نحتاجها من بعد هو مازال كيقرا في بروميير اني وكذب عليه قال له انا كنقرا في دوزيام اني غير باش يدير واحد الصحبه بيناتهم اوكي. دونك هذه هي الكذبه اللي كيهضر عليها الكاتب ديالنا.
j'ai entretenu ce mensonge يعني خليت هذا le mensonge ديالي pendant toute une année يعني العام كامل هو كيكذب عليه. nous écrivions des lettres يعني كيكتبوا بيناتهم رسائل حيت هذه ديالها قديمه كما كتلاحظوا هنايا تنشرت في 1995 يعني قبل ما يجي هذا الانترنت والفيسبوك اكسيتيرا يعني كانوا كيتبادلوا غير رسائل. il me parlait des auteurs كيهضر له على واحد الكتاب qui lisaient en classe اللي كيقراوهم في لا كلاس. et je me précipitais à la bibliothèque وكان كيمشي مسرعا. précipiter هي امشي مسرعا كيمشي نيشان للبيبليوتيك وكيحاول يسحب emprunter. emprunter هي دونك نكتبها هنا عاوتاني emprunter. دونك كما قلت لكم اي نص نحاول نعقل غير على واحد 5 الكلمات ولا 6 الكلمات نحفظهم مزيان ونحاول نستعملهم حيت الا بغيتي تستعقل عليهم خصك ضروري تبقى تستعمل. emprunter un livre كنقولوا emprunter un livre يعني بالعربيه كراك مثلا مشيتي كريتي واحد الكتاب اوكي دونك emprunter un livre ما عرفتش كي ندير نترجمها بالعربيه emprunter دونك نتوما فهمتوها. emprunter un livre يعني كريت واحد الكتاب emprunter. تنقلب على الكلمه بالعربيه ونكتبها لكم. essayons de le lire à mon tour pour pouvoir en discuter avec lui. donc كيحاول الكاتب ديالنا هذا لو ناراتور اللي كيعاود لنا هاد الحجايه كيسولو كيقول له مثلا شنو كتقرا ان كتاب كتقرا كيقول له مثلا هذا الكتاب هذا هو كيمشي كيسبق لا بيبليوتيك يعني للمكتبه وكيحاول يسحب هذاك الكتاب باش يقراه حتى هو ويحاولوا يناقشوا بيناتهم اوكي غير باش تبقى ديك الصحبه ديالهم. 2 années plus tard يعني عامين من بعد je lui écrivais une longue lettre كتب له واحد الرساله كبيره بزاف طويله longue lettre où je lui ai avoué. donc avoué هي اعتراف دونك كنقولوا بان le criminel a avoué. donc avoué يعني هي اعترفتي لشي واحد كتقول جي افوي. هنا غادي يبدا يعترف له بالكذبه ديالو. لا فيغيتي هي الحقيقه كار دونك عقلوا على هاد كار هادي كتعني لا كوز نقدروا نحتاجوها من بعد. جو n'arrivais plus à supporter mon mensonge ما قديتش نستحمل الكذبه ديالي mon mensonge. ce fut la fin de notre amitié كانت هذه هي لا فان يعني النهايه ديال الصداقه ديالنا. la fin de notre amitié. je n'ai reçu aucune lettre de lui. دونك من بعد من اعترف له بهذه الكذبه هذه ما تلقى حتى رساله منه يعني صافي سلويه اوكي. دونك دابا غادي نرجع لي كيسيون ديالي كما قلت لكم الطابلو كنمشي نيشان لدابخي. شنو عندي مور دابخي؟ عندي الطاهر بن جلون يكون هو لوتور ديال لو تكست كما قلت لكم في الفيديو اللي فات. الطاهر بن جلون لو تيتر دي رومون يكون هو هادشي اللي كيكون مور الكاتب كيكون السميه ديال الكتاب لا سودور فراترنيل. لا سودور فراترنيل جاي من فخير يعني اخويه. سودور هي العلاقه يمكن نقول العلاقه الاخويه او الارتباط الاخوي اوكي. سودور يعني كتسودر مثلا كتسودي شي حاجه حديده مع حديده يعني كتحاول تلصقهم ولا تربطهم بجوج كنقولوا ان سودور فراترنيل هي واحد العلاقه اخويه. لا ميزون ديديسيون كما قلت لكم هذه مشات وهذه مشات ديما لا ميزون ديديسيون هي كتجي مور هاد او دي هذه اولا كتكون مكتوبه ايديسيون ارليه دونك كنكتب هنايا او دي اد ارليه اوكي. لا دات يعني التاريخ ديال الاخر راه باين هنا عندك واحد التاريخ عندك تاريخ واحد هنا هادشي كامل هو التالي 1995 دونك كما قلت لكم ها هي النقطه الاولى ما خصنيش نزقلها ما خصني نزقل فيها حتى شي حاجه هذه. جوج كما قلت لكم اول ناراتور اتي رونكونطري سون امي فين تلاقاو رونكونطري هي التقى دونك هذه ديما كتلقاو سو رونكونطري كتبتها لكم هنا التقى فين تلاقاو. فاش كنقول لك فين يعني سي ان ليو يعني خصو يكون واحد المدينه ولا بلاد ولا حي. هنا كيقول لي بان تلاقاو في افران اي اصلا كاتب لي هنا نوزيتيون رونكونطري ما تقولوش اون ايتي ان ايتي هذه الا قال لك كون الا قال لك الزمن فوقاش فين ماشي هي فوقاش اوكي. فوقاش تلاقيتي انت وصحابك تلاقيت في الصيف ولا تلاقيت نهار الاحد ولا الاربعاء يعني كنجاوب عباره عن زمن. اولا فاش نقول لك فين تلاقيتو ما تقوليش تلاقينا في الصيف فين تلاقيتو يعني تلاقينا في افران تلاقينا في فاس تلاقينا في توسطات اكسيتيرا اكسيتيرا اوكي. دونك هاي السؤال الثاني جاوبت عليه. هادو كما قلت لكم جاوبت على جوج. هنا لي دو زامي قال لي سيكريف دي لتر. شنو لاحظنا قال لك واش هاد الجوج ديال الاصدقاء واش كيتكتبوا بيناتهم الرسائل. بيان سور هنا كما شفنا راه هضرنا عليها في الاول
Je me souviens, j'ai entendu pendant nous nous écrivions des lettres. يعني كنكتبوا بيناتنا رسائل. Nous nous écrivions يعني هذه تكون vrai. Les deux amis s'écrivent des lettres. يعني كيكتبوا بيناتهم رسائل كيتواصلوا بالرسائل. Le narrateur a menti à son ami. قال لك هذا اللي كيعاود لنا كذب على صاحبه. كيما قلت لكم اييه كذب على صاحبه قال له بانه كيقرا عنده نفس كيقراو بجوج بهم في نفس الليسي يعني في نفس العام يعني بجوج بهم دوزيام اني. الوغ لو ناراتور كيما شرح لنا هنايا لو ناراتور يلا عنده بروميير اني وصاحبه عنده دوزيام اني كيقرا في دوزيام اني. مي لو ناراتور كذب على صاحبه قال له تي انا كنقرا في دوزيام اني. دونك هنايا بهادي فغي لو ناراتور كذب على. دونك انا جمعت هنايا جوج النقط هذه ما خصنيش نزقلها على الاقل واحد النقطه. قال لي هنا تمشي لو ديرني باراغراف. لو ناراتور كتب قال هاد الجمله دي جو n'arrivais plus à supporter mon mensonge. ما قديتش نستحمل. دونك سوبورتي هي استحملها. دونك هادو تكتبوها في التفايتر كما قلت لكم الخاوي. سوبورتي احتملها اولا استحملها ولا ما. اوكي ما كان جو نبو با سوبورتي ما يمكنليش نتحمل. مثلا هزيتي شي حاجه ثقيله كتقول ما يمكنليش نتحمل هاد الثقل. جو نبو با سوبورتي سو بوا. اوكي اولا ما يمكنليش نتحمل هاد الباكاج. جو نبو با سوبورتي سو باكاج يعني ثقيل بزاف يعني ما قديش نتحمل. سوبورتي. اوكي قال لي هنايا كيل سونتيمون ايبروفتيل. دونك شنو هو الاحساس اللي فرزو او اللي قالو. دونك ايبروفي يعني شنو هو الاحساس ديالو شنو الاحساس اللي طلق. واش غادي يكون لا جوا واش فرحان حيت كذب عليه. ما يمكنش واحد كذب على شي واحد غادي يكون فرحان. دونك هذه ما كايناش. واش تفاجأ ما تفاجأش. هنا كتب لك في النص التالي قال لك بانه تاتاشي قال لك سوفي لا فان دو نوتر اميتي يعني كانت هي اخر لا فان ديال الصحبه ديالو. دونك فاش كتكون انت شي واحد عزيز عليك وكتسالي الصحبه ديالو دونك بيان سور كتكون حاس بلو شاكا او لا بالحزن. الحزن هنا كتبوا عليه واحد لو سينيوم ديالو اللي هو لو روغري يعني الندم. لو روغري هو الندم. وهنا لا سوربريز هي الفجأة. يعني يتفاجأ هو ما تفاجأش بيان سور حيت كان عارف. ولا جوا ما كانش فرحان دونك غادي يبقى لك الندم لو روغري. دونك لا بون ريبونس هي تكون لو روغري. انايا راه باين بما ان عطاني ثلاثه ديال الكلمات خصني نختار وحده. راه خصك تعرف هاد الكلمات هاد. هنا قال لي بان لو ناراتور افوي كيما قلت لكم هنا فاش كيقول لي جيستيفي فوت ريبونس يعني خصني انا نصوب واحد الجمل نصوب جمله نركبها ونحطها. قال لك لو ناراتور يعني اللي كيعاود افوي لا فيريتي اسون اعترف كيما قلت لكم افوي هي اعترف بالحقيقه الصديق ديالو. كو بونسيفو دو سون كومبورتمون شنو هو النظر ديالك او لا شنو هي لو بوين دو فيو ديالك شنو هو وجهه النظر ديالك على هذا السلوك هذا على هذا الكومبورتمون هذا. جوستيفي فوت ريبونس. دونك شنو كيبان لك واش مزيان يعترف بالخطا ديالو او بالكذبه ديالو او لا ما يعترفش ويبقاو صحابين هكاك حتى من بعد عاد تصاحب حيت الكذبه ضروري كيكشفوها. دونك بيان سور هنا تقول لو كومبورتمون يمكن لك تزيد له واحد الجمله تكتبها له. لو كومبورتمون دو ناراتور اي جوست يعني باش كنقول انت عندك درتي شي حاجه جوست يعني درتيها مزيان يعني سي اون بون شونس. اوكي فاش كنقول لك درتي واحد العمل حسن نقول لك سو كومبورتمون الي جوست يعني هذا لو كومبورتمون انا في النظر ديالي كيبان لي بانه هو صحيح يعني ان كومبورتمون او واحد السلوك اللي هو صحيح اي جوست. كار انا خصني نشرح علاش حيت قال لي هنا جوستيفي فوتر كار لي مونسونج علاش حيت الكذب فينيس جميع الكذب كيتسالاو بار اولا ندير هنايا ندير واحد الجمله سهله كار ما يمكنليش نخبي كار دونك نكتب هنا كار اون بو با كاشي une mensonge واحد الكذبه ما يمكنليش نخبي واحد الكذبه. on peut pas donc le comportement du narrateur هنا عنده 2 t donc 2 r et juste يعني صحيح علاش حيت car on peut pas cacher un mensonge
à tout jamais. دونك يمكن لك تكتب à tout jamais ولا pour l'éternité يعني للأبد أو لا pour toujours. Donc on ne peut pas cacher un mensonge pour. اوكي دونك هنا شنو كتبت؟ قلت لك لو كومبورتمون يعني هاد السلوك ديال لو ناراتور تكون هو اللي كيعاود عليا هاد الحدث هادي هو طاير من جلون اي جوست يعني صحيح او لا سليم. علاش؟ حيت كار اون بو با كاشي ما يمكنليش نخبي واحد الكذبه يعني للابد، يعني ضروري هذيك الكذبه غادي تبان والله ما نقولها لهم من الديبار. اوكي دونك هذا يمكن له تكون واحد الجمله اللي هي سليمه يمكن لي ناخذ عليها النقطه ديالي. اوكي دونك هنا شنو كتلاحظوا؟ تقريبا عندي واحد 3 ديال لي بوين ما خصنيش نقولهم. كما قلت لكم ضروري 3 بوين ديالك، يعني الا ما كنتيش كتفهم مزيان الفرنسي ما عندكش مع الفرنسي بزاف خصك تجيب لي 3 بوين. اوكي على الاقل 3 بوين غير في هاد الليكتور. من بعد غادي نشوفوا كنديروا نجيبوا عاوتاني واحد 3 بوين ولا 4 بوين من الغرامير او الكونجيغيزون. اوكي دونك نتلاقاو فيديو جاي. بيان سور كما قلت لكم ضروري تبقى تحطوا الدفتر، مثلا دفتر جديد غتكتبوا فيه هاد الشيء. هادشي اللي تعلمت من هاد النص غنحاول نكتبو ونحفظو. فاش غنشوف لي سونتيمون اوتوماتيكمون نعرف هي الاحساس. الكذب هما لي مونسونج. كذبه كذبتي عليا كنقول مونتير، جاي من لو فيرب مونتير لو نون ديالو ولا الاسم اللي جاي من مونتير هو مونسونج. سوبورتي هي استحمل، تحمل. افوي هي اعترفت بشي ذنب، اعترفت بشي حقيقه اكسيتيرا. امبرانتي قلت لكم هي كريتي واحد الكتاب ولا واحد المكتبه اكسيتيرا. سون رونكونطري هما التقى. تذكر هي سو سوفونير. ولو نون الا بغيت هنا نقلب على لو نون اولا الاسم هما لي سوفونير. هنا بالزوينه لو نون جبتو من الفعل نيشان، يعني ما كاينش فرق ما بين لو فيرب و لو نون. ماشي بحال مونتير شنو كتلاحظ هنا؟ مونتير شو كي كتكتب او مونسونج ما عندها حتى شي علاقه بمونتير، يلا كيتساوي في هاد مون عنده نفس مون، ولكن هنا مونسونج هنايا مونتير. اوكي دونك كاينين شي افعال اللي الا بغيت نردهم اسم نردهم دي نون سهل نردهم اسماء، وكاينين شي افعال اللي صعيب نردهم يعني خصني نكون حافظها. اوكي دونك هادشي اللي قلت لكم حاولوا تحفظوا هاد الكلمات هادو. الاسئله عاوتاني قلت لكم فاش كتكون او يعني الجواب خصو يكون فيه ليو. فاش كتكون كون السؤال ديالي فيه كون الجواب شنو خصو يكون فيه؟ عباره عن طون يعني زمان شنو هما الازمنه؟ يقدر يكون ليتي يعني الصيف، يقدر يكون 4 اور يعني مع 4، يقدر يكون ابري ميدي يعني بعد الزوال، فيغ مينوي يعني في منتصف الليل اكسيتيرا. يعني عباره عن زمان. هادشي راه زمان ازمنه. اوكي دونك تشوف السؤال فيه كون الجواب خصو يكون فيه زمان. تشوف او خصك تجاوب ليا باليو يعني بمكان، سواء غادي يكون كافي كيما قلت لكم، فيل، مدينه، بلاد اكسيتيرا على حسب النص ديالك. اوكي دونك نتلاقاو فيديو جاي.